لو بصيت على ودنها هتلاقي ودانها صغيره نسبيا، تقدر ان هي تحركها في كل الاتجاهات، وده بيساعدها ان هي تلقط اصوات من على مسافات واتجاهات مختلفه. اذن الزرافه الصغيره دي مع عينيها الكبيره الواسعه مع الارتفاع العالي ده بيديها رؤيه جباره لاي حد جاي من بعيد او اي صوت بيقرب عليها. لو شفت لسان الزرافه هتشوف ان لسانها طويل لا مش طويل ان هي بتشتم وكده، لسانها طويل فعلا، ممكن يبقى 45 او 50 سم، يعني نص متر تقريبا. لو بصيت على لون لسان الزرافه هتلاقي لونه اسود عشان يحميه من اشعه الشمس، لان هو طول اليوم بيمد لسانه عشان يلتقط ورق الشجر، ولسانه قوي جدا لدرجه انه يقدر يقشر الاشواك من على الاغصان من غير ما لسانه يتجرح. يعني لسانه طويل وقوي جدا، فما تهزرش معاه. لو طلعت فوق على دماغه هيتهيأ لك انك شايف قرنين، لكن دول مش قرنين، دول بروزات عظميه بيتغطوا بالجلد والشعر، مش قرون زي اللي عند الماعز والجاموس والبقر. عند الاناث هتشوف القرون فوق اصغر شويه ومتغطيه بشعر ناعم، عند الذكور هتشوف القرون فوق اكبر واعرض، وغالبا ما بيبقاش عليها غير شعر خفيف او ما فيش خالص بسبب المعارك اللي بيعملها مع الذكور الباقيين.